السؤال الرابع طلبوا منا ندوزو لي زيكريتير ديال لي دوطاسيون ديال ليكزيرسيس 2018 بيان سور. باش ندوزو لي زيكريتير ديالنا تو سامبلومون غنحتاجو لي دوني او لي زانفورماسيون اللي كنا جاوبنا عليهم في السؤال السابق. دونك السؤال السابق كنا لقينا بان توتال ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال هو سي 85000 وتوتال ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور هو 65000 وتوتال دوتاسيون دو ليكزيرسيس يعني كامل لونسومبل ديال لي دوتاسيون راه كيساوي 150000. دونك بالنسبه لي زيكريتير بما ان ماتيريال اوتياج اي لو ماتيريال دو ترونسبور كينسميو لي زيليمون ديال لي زيموبيلياسيون كوربوريل لي زيكريتير ديالنا غتكون على الشكل هذا. اول حاجه كنديبيتيو لو كونت 3193 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles. لو مونطون ديال لا توتاليتي اللي لقينا هي 150000 وكنكريديو لو كونت امورتيسمون دي ماتيريال اوتياج كنا لقينا التوتال ديالها هو 85000 المونطون غادي يكون هو 85000 و امورتيسمون دي ماتيريال ترونسبور كنا لقينا في لا توتاليتي ديال لي امورتيسمون دي ماتيريال ترونسبور هو 65000. لي بيلي كنديرو دوتاسيون ديال ليكزيرسيس 2018 ايوا هادي هي لا ريبونس ديال الكاتريام كيسيون. ندوزو نشوفو كيسيون نيميرو 5. طلبوا لنا الكميل دامورتيسمون اي لا فالور نيت ديال ماتيريال ترونسبور تي 1 سي دي. دونك غنحسبوا الكميل دامورتيسمون و لا فالور نيت ديال ماتيريال تي 1 اللي لونتربريز دارتلو لا سيسيون او لا بعتو. دونك اول حاجه نحسبوا الكميل دامورتيسمون. الكميل دامورتيسمون غنطبقوا نفس القاعده. الكميل دامورتيسمون ديما كتساوي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان سا فو دير لا دوري. باش نحسبوا الكميل دامورتيسمون غنعاودو في القاعده اللي كنعرفوها اللي ذكرناها دابا. دونك عندنا لا فالور دوريجين بالنسبه للتي 1 هو 300000 ديال الدرهم فوا لو طو 20% نضرب في لا دوري اللي هو 54 على 12. منين جاتنا 54 على 12 قلنا لونتربريز شرات هاد الماتيريال في 4/10/2013 ودارت لي لا سيسيون او لا باعتو في 28/3/2018. باش نحسبوا شحال كاين من 4/10/2013 حتى 28/3/2018 غنستعناو بلا ميثود ديال لاكس دي طون. ولاكس دي طون هو هذا ديالنا. لونتربريز شراتو في 2013 وعاودت ليه البيع 2018. نبداو ب 2013. قلنا لونتربريز شراتو في 4/10/2013 صافي خدمت به 3 شهور اللي هي شهر 10 11 و 12. داكشي غادي نجيو غنديرو 2013 لونتربريز خدمت به 3 موا. خدمت به 2014 لاني كاملها لا ميم شوز. بالنسبه ل 2015 خدمت به 12 موا العام كامل. 2016 العام كامل. 2017 خدمت بها 12 موا حتى هي عام كامل. الوغ بالنسبه ل 2018 لونتربريز باعتو في 28/3/2018 سعودي خدمت به شهر 1 و 2 و 3 يعني خدمت فيه في 2018 هاد لا تيغي ديال 3 شهور. دونك الا حسبنا لا توتاليتي ديال لي موا اللي خدمت به لونتربريز بهذا الماتيريال هذا غنلقاو بان 3 شهور زائد 12 شهر و 12 شهر و 12 شهر و 12 شهر و 3 شهور هي 54 موا. دونك علاش كنجيو كنديرو فوا 54 على 12 وهكذا غنلقى بان الكميل دامورتيسمون ديال الماتيريال كيساوي 270000. اولا كاينه طريقه اخرى بالنسبه للو طابلو عطاو لينا بان الكميل دامورتيسمون حتى 2017 ديال الماتيريال ترونسبور تي 1 كيساوي 255000 وكنا حسبنا ديجا لا دوتاسيون ديال ليكزيرسيس 2008 على الماتيريال تي 1. شنو قلنا على الكميل دامورتيسمون راهو كيساوي لونسومبل دي دوتاسيون سافو دير لو كوميل دي دوتاسيون. بما ان حنا عندنا 2017 يعني غنزيدوها غير لا دوتاسيون ديال 2018 وغنلقاو لو كوميل دامورتيسمون جيسكا هاد لو موا هذا ديال 28/3/2018. دونك الا درنا لو كوميل دامورتيسمون جيسكا 2016 بليس لا دوتاسيون اللي كنا حسبناها ديال 2018 ديال الماتيريال تي 1 كنا لقينا فيها 15000. دونك نعوضو 255000 زائد 15000 كتساوي 270000 وغتعطينا نفس النتيجه. دونك هكذا غنكونو حسبنا لو كوميل دامورتيسمون دو تي 1. ودابا غنحسبو لا في ان ا. القاعده شنو كتقول؟ لا في ان ا ديما كتساوي في او او لا فالور دوريجين او لا فالور دونطري موان لو كوميل دامورتيسمون. لا فالور دوريجين معطيه لينا هي 300000 والكوميل دامورتيسمون حنا حسبناه لقيناه 270000. دونك لا في ان ا غادي نعوضو لا في ان ا كتساوي 300000 ناقص 270000 وكنلقاو بان لا في ان ا كتساوي 30000 ديال الدرهم. وهكذا غنكونوا جاوبنا على كيسيون نيميرو 5. السؤال السادس طلبوا منا لي زيكريتير دو لا ريغولاريزاسيون دو لا سيسيون دو تير.
يعني لي زيكريتير اللي كيداروا نورمالمون في الحاله اللي كتكون فيها اون سيسيون ديال ايموبيليزاسيون. نورمالمون كيكونوا 3 سيتاب في زيكريتير. اول حاجه لا كونستاتاسيون ديال لا سيسيون، ثاني حاجه كتكون هي لا دوتاسيون كومبليمونتير، ولا troisième chose هي لا كونستاتاسيون ديال لا سورتي دو ليموبيليزاسيون. في هذه الحاله هذه حنايا غنديرو غير لا بروميير بارتي لا troisième بارتي. علاش؟ حيت لا دوتاسيون كومبليمونتير كنا درناها ديجا لي زيكريتير ديال لا دوتاسيون ديال 2018. اول حاجه غنديرو هي لا سيسيون. نستعملوا بلو طابلو اللي عطينا في ليكزيرسيس. دونك باش ندوزو لي زيكريتير ديال لا سيسيون ديال تي 1، لا سيسيون دارت 28/3/2018 بواحد المونطون ديال 150,000 ديال الدرهم. كنكريديتيو لو كونت ديال برودوي دو سيسيون دي زيمولاسيون كوربوريل puisqu'il s'agit de matériel de transport. لو مونطون عطاونا الحل باش تباع هذا الماتيريال هذا تباع ب 150,000 ديال الدرهم. لا كونت بارتي ديال لو كونت منين ما عطاوش لينا واش تباع عن طريق ان شيك بونكير او لا اكريدي، حنا غنعتبروا هذا الماتيريال تباع بار شيك بونكير وغادي نديبيتيو لو كونت بونك. دونك لو كونت بونك غيكون لو ميم مونطون ديال 150,000 ديال الدرهم. نورمالمون في هذه الحاله كيعطيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير لونتربريز باعت هذا الماتيريال سوا بار ان شيك بونكير او لا اكريدي، ولكن هاد التمرين كنشوفوا بان ما تعطاش لينا هاد لو كونت ا يوتيليزي. دونك حنا غنفترضوا بانه تباع عن طريق بونكير وغنديبيتيو لو كونت بونك. المرحله الثانيه دونك لي بولي كونستاتاسيون دو لا سيسيون. المرحله الثانيه هي لا كونستاتاسيون دو لا سورتي دي ليموبيليزاسيون. دونك لا كونستاتاسيون ديال لا سورتي ديما نديو لو كونت كونسيرني في هذه الحاله يساجي دو ماتيريال ترونسبور ولو مونطون كيكون كيخرج بلا فالور دوريجين. سافو دير شحال باش شرينا هذا الماتيريال. دونك الماتيريال ترونسبور لونتربريز كنخلص بواحد المونطون ديال 300,000 ديال الدرهم. اما بالنسبه لي كونت ا دي بي تي، اول حاجه عندنا لامورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور نحطو فيها لو مونطون ديال الكيميل دامورتيسمون ديال تي 1. كنا حسبنا في السؤال السابق لقينا بان الكيميل دامورتيسمون كيساوي 270,000 ديال الدرهم، وكنحطو المونطون ديال 270,000 ديال الدرهم. ولا في ان ا كيبقى لنا الكونت ديال لا في ان ا ديال ليمولاسيون كوربوريل سيدي لو كونت 513، وكنحطو فيها لو مونطون اللي لقيناه في السؤال السابق اللي هو 30,000. كنا حسبنا في لا في ان ا لقينا فيها 30,000. دونك لا ميم شوز غنديرو 30,000 par la veine à des émissions corporelles. C'est le volet constatation de la sortie de l'immobilisation. هكذا نكونوا جاوبنا على سؤال رقم 6. السؤال السابع والاخير طلبوا منا نحسبوا لا ريزلتا سير سيسيون دو تي، يعني نحسبوا الريزلتا ديال لا سيسيون. باش نعرفوا لا ريزلتا ديال لا سيسيون ديما كنستعملوا العلاقه الريزلتا كتساوي البري سيسيون او البرودوي سيسيون دي زيمولاسيون موان لا في ان ا. دابا كنديروا لو مونطون شحال لونتربريز باش باعت هذا الماتيريال ناقص لا في ان ا اللي كنا حسبنا. اذا بالنسبه للبرودوي سيسيون دي زيمولاسيون كنا شفنا في السؤال السابق بانه كيساوي 150,000 ديال الدرهم، وبالنسبه لا في ان ا لقيناها كتساوي 30,000 ديال الدرهم. دونك غادي نعوضوا العلاقه ديالنا غادي نلقى بان الريزلتا كتساوي 150,000 ديال الدرهم ناقص 30,000 ديال الدرهم كتساوي 120,000 ديال الدرهم. بما ان الريزلتا خرجت لينا بوزيتيف يعني عدد موجب، فالونتربريز حققت واحد الربح سيسيون ديال هاد الماتيريال دو ترونسبور تي 1 تو 150,000 ديال الدرهم، ولكن هو نورمالمون لا فالور كونطابل راه كيساوي غير 30,000 ديال الدرهم. اذا فهي ربحات واحد المونطون ديال 120,000 ديال الدرهم. بيسك لو مونطون اي بوزيتيف، دونك لونتربريز في هاد الحاله ا رياليزي ان غان في لا سيسيون دو ماتيريال ترونسبور تي 1، ou bien نقولوا بان لونتربريز ا رياليزي اون بلو فالي سير سيسيون دو تي 1 220,000 درهم. وهكذا نكونوا جاوبنا على اخر سؤال في لابارتي دامورتيسمون. وفي الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا لابارتي ديال لي بروفيزيون.